بسم الله توكلت على الله. اذا غادي نكملوا ليكسبليكاسيون دي سيستيم كومون راي. بغينا نشوفوا لي زوتر éléments ديال السيستيم. بيان سور عندنا لو نومبر 14 سي لو ريشوفور دو كاربيرون. هنا كنحتاجوا ان نسخنوا الغازوال. بيان سور الا كان عندنا في الدول اللي الاسكندنافيه مثلا، ولا الدول اللي كيكون فيها واحد النسبه ديال الرطوبه، ولا كيكون فيها واحد درجه الحراره منخفضه بزاف، كنحتاجوا ان نسخنوا الغازوال. اذا عندنا ان ريشوفور دو كاربيرون. كيفاش كيخدم هذا الريشوفور؟ بيان سور انا لا شفنا لو نيميرو 12 سي لو فلتر غازوال، فيه لاريفي ديال الغازوال دو لا بومب داليمونطاسيون. بيان سور هنا خص يمشي الغازوال يسخن وعاود يرجع للفلتر، ومن بعد عاد غادي يمشي لا بومب. الوغ شكون اللي كيسخن لينا هذا الغازوال؟ سي لو ليكيد دو ريفرواديسمون. هنا كاين واحد لانترميديير، كاين واحد سيباراتور انه كيجي الليكيد دو ريفرواديسمون كيسخن هنا. كيكون عندنا واحد ليشونج تيرميك سكيفي ان الغازوال اللي كيدخل من هنا وكيخرج سخون، وبيان سور كيمكن لينا نستعملوه في لاليمونطاسيون ديال السيستيم كومون راي. نجيو نشوفو هنا. بيان سور هذا هو الفلتر الكاربيرون. كيف ما قلنا عندنا لو رونتري، عندنا سورتي فيغ لو ريشوفور، اونتري كاربيرون ريشوفي بمعنى انه ساخن. من بعد عندنا واحد الريغولاتور باس بريسيون. الا كانت لا بومب كديبيتي بزاف كنحتاجو ان نشوتيو لا بريسيون فيغ لو روتور، و بيان سور هنا فيغ لا بومب. وبلا ما نعاود نذكر راه ديجا تكلمنا على لو رول ديال فلتر كاربيرون. الوغ كيفاش كيخدم هاد الريشوفور ولا هاد البيلام ولا هاد ليليمون تيرموستاتيك؟ لاحظوا قلنا عندنا ثلاثه ديال لي فاز. الا كانت لا طومبيراتور ديال الغازوال، لا commande de réchauffeur, نشوفوا هنا كيفاش كيخدم. C'est un élément thermostatique qui se déforme en fonction de la température. هاد l'élément كيتسمى l'élément thermostatique اللي كيديفورما en fonction de la température. bien sûr الحالة الأولى ديالو كتكون بحال هكا dans une température de 15 degrés Celsius. من بعد إلا ارتفعت درجة الحرارة ديال الغازوال ما بين 15 و 25 كيديفورما وكيعطينا 50% اللي غادا تمشي للفلتر، و 50% مازال خاصها تمشي فيغ لو ريشوفور. ومن بعد غترجع للغازوال وغتلاقى مع ديك 50% اللي طلعت وغتمشي فيغ لا بومب. كاينه الحاله الاخيره هي الا سخن الغازوال وطلع على درجه الحراره ديال 25. لاحظوا هنا درجه الحراره راه هي بسيطه، راه ديال الاتموسفير. حنا كنا نتكلموا على درجه الحراره الا كان هذا كيعالج لنا المشكل الا كانت درجه الحراره اقل من 15. فهم لو بيلام ferme le passage vers le réchauffeur. Tout le combustible passe directement dans l'élément filtre. هنا ما كيبقاش كيسخن كيمشي يسخن لنا الغازوال، لا كيولي كيدوز ديريكتومون. علاش؟ حيت جاي من الريزرفوار عنده درجه الحراره 25. اذا نديرو واحد الريزومي. قلنا ان الفلتر غازوال فيه بيان سور دي سورتي و دي رونتري. سورتي دي رونتري عندنا كيف ما قلنا كيجي الرونتري الاول من البومب داليمونطاسيون، من بعد يا اما كيمشي الغازوال يسخن ولا لا، ومن بعد يمكن لينا نستعملوه. هداكشي اللي استعملناه الا كانت لا بومب كديبيتي بزاف، كاين واحد الريغولاتور اللي كيليميتي لا بريسيون باش ترجع الغازوال الروتور. فهم؟ وقلنا انه كاينين 3 ديال لي فاز. سي لا température est inférieure à 15، si la température est entre 15 et 25، si la température est supérieure à 25. هنا كاين واحد البيلام ولا اليمون تيرموستاتيك. الا كانت لا طومبيراتور انفيريور 15 راه خاص ضروري تمشي هذيك 100% ديال الغازوال تمشي تسخن وتعاود ترجع للفلتر. لو بيلامون ولا لو بيلام est déformé et envoie le gasoil شحال 100% 100% ديال الكونتيتي ديال الغازوال vers le réchauffour avant de pénétrer dans le filtre. هنا si la température comprise entre 15 et 25 degrés Celsius. Le bilan se redresse, يعني qui déforme. Une partie du carburant passe directement par le filtre, l'autre partie est réchauffée avant d'être filtrée. يعني واحد لا بارتي كتمشي للفلتر وواحد لا بارتي كتمشي للريشوفور.
الا تزادت لا طومبيراتور الى 25 بيان سور ما كيبقاش كيستعمل الغازوال، ما كيبقاش كيستعمل الريشوفور، كيولي يمشي ديريكتومون للفلتر. لو bilan ferme le passage vers le réchauffour. Tout le combustible passe directement dans l'élément combustible. L'élément, désolé, filtrant. Voilà, c'est la commande de réchauffeur. Bien sûr راك تحط في الامتحان.